ابو شاهين. اخويا. ناس جايين خطار. نعم. رامي من بلجيكا وملا عباس جاي من الناصريه. ايه، حياهم الله. صار ساعة افتر على حلويات، معجنات، وين القاه؟ موجوده، وصلت. وين؟ يا روعه الحمداني حجي. روعه تعال. الحمداني، حلويات number 1 حجي. حلبي ودين الحر. زين دقيقه. ايه. هذا مضبوط وعيب من رامي، رجال جاي من بلجيكا. عمي اذا ما عجبهم الطعم مرجوع يمي. ابو تعال. عباس. نعم. ابو شاهين يقول هذا المحل معجنات روعه الحمدان يمي، انطب شوف ايش عنده. ملا روعه الحمداني يمي. خطوب. ضوء ما تخسر. خنطب وشوف. قولوا مقفول. يلا حجي. هم جبنا. يلا. جاينا. يلا عمي، هو غير روعه الحمداني. السلام عليكم. السلام عليكم، شلونك عمي؟ حياكم الله يا حسين. ها. يا معود، حبيبي، مالك أسعار علاقه. مناسبة. أي. حلويات كلها بالدين الحر والفستق الحلبي موجودة. عاشت إيدك. بالدين الحر عندنا كنافة بالجبن، كنافة نعم. بالقمر، بال pistachio، باللوتس، بالنوتيلا، شوف شو يعجبك حبيبي. زين. بصوات سؤال أنواع. سؤال. جواب عمر. انا جاني خطار. على راسي. رامي من بلجيكا والنعم والله. وملا عباس من الناصريه. والنعم والنعم. أيدك. اتشرف بك حبيبي. دين الحر هاي ترتيبات. تؤمر امر، تؤمر امر. تعال من كل شيء. تعال راح نشوف احنا. يلا. قلبك. يلا. تقعد. الله وديك الله. حسن. يلا امشي. احنا غير بالبداية نشيك السعر بيش وبعدين ناخذ. يا اخوي والله قتلتني كتل بالاسعار. امشي ذوق الطعم يا يا اخوي، ستة. انت مو ردت طيب. اهم شيء الطعم. اهم شيء الطعم، يلا. السلام عليكم. حجي. عليكم السلام حبيبي، تفضل. هنا الغالي. حبيبي. رتب لي كيلو زنود الست، كيلو كنافه، من كل شيء كيلو. تؤمر امر. ما يامر عليك ظالم. فنحاسب، الله يعلم جد يطلع لي حساب. قول يا الله يا معود. السلام عليكم. 4 كيلوات من كل شكل كيلو كنافه وزنود الست. تسلم تسلم. بقلاوه وبرمه، زيد يصير حسابك. ممنون ممنون. تسلم. خطارنا اليوم. والنعم منك. على راسي. تسلم. ممنون. تسلم. الكيلو زنود 9000. اي. البقلاوه الكيلو 22 والكنافه الكيلو 14. وانا بالخدمه. على اسعار كذا. حبيبي. ايش قلت لك انا؟ حسن. ايش قلت لك انا حجي؟ حسبت حسابها ب 150. لا قول يا الله انت حسن. غير روعه الحمداني. روعه الحمداني، العنوان وين؟ حجي. حسن. حجي هنا بحي الجهاد. أي. مقابيل حي السلام، سابقا شقق حي صدام. هنا تجي يم روعه الحمداني، وهسه راح اخلي رقمه، اي واحد طعم فول number 1 حجي. انا اجيبك بمكان غلط؟ عمي على هذا غير حسب حسابي 100000 عمي. مشكور حجينا. بما الله. مشكور.